اليوم رح نعمل مع بعض 3 وصفات مالحة من القرع. رح أبدأ معكم بأول وصفة اللي هي فتة القرع، وصفة بتشهي، وعن جد الوصفات اللي رح نعملها اليوم مناسبة لعزايمكم بفترة الخريف. هلأ إنكم تختاروا أطباق موجود فيها قرع لأنه مفيد وموسمه وكتير طعمه رائع. يلا نبدأ أول طريقة مع بعض. هون معنا القرع الكبير اللي أنا استخدمتها المرة الماضية لعمل المافن. بقطعها بالشكل اللي بناسبكم. أنا قطعتها أرباع، وكل جزء هون أنا نظفته بالمعلقة، ما بياخد معنا وقت، تنظيفها سهل. بعدين قطعتها هون بشكل طولي لأني بدي أعمل منها فتة، وقشرتهم بقشارة البطاطا، كتير أسهل ما نستخدم السكين بالتقشير. بنقطعهم مكعبات بالحجم اللي بتشوفوه مناسب للفتة. أنا هذا الحجم شفته مناسب، وهاي الكمية اللي عملتها. طبعا بتقدروا تعملوا كمية أكبر وتفرزوا بالفريزر لأي وقت بدكم إياه. هلا هون رح نقليهم بزيت عميق، وهيك صاروا جاهزين معنا. بنحطهم على جنب، وبنيجي لتاني خطوة. بنحط شوية زيت نباتي وبصلة، وبنقلي لحمة خشنة. بنحط مكعب مرق اختياري، ملح وفلفل طبعا، والبهارات اللي بتحبوا تضيفوها للحمة. أنا بحب أضيف بهار حلو وبهار مشكل ورشة صغيرة من القرفة ورشة صغيرة من الكاري. وهيك جهزت معنا اللحمة. ثالث خطوة معنا إن نجهز الصوص. هون معي تقريبا كوب من المي المغلية، بحط عليها معلقة كبيرة من صلصة البندورة، ملح وفلفل طبعاً، وبتركهم يغلوا لتقريباً 5 دقايق على النار. وبعد هيك بنزل فيهم حبات القرع المقلية، بتركهم هيك بس دقيقتين لياخدوا من نكهة الصلصة مع بعض. وهون رح نحضر اللبن للفتة. بنحط 2 توم ونص كيلو من اللبن، ومعلقتين كبار من الطحينية، وبنعصر نص ليمونة ورشة ملح. وهيك جهز معنا الصوص. هلا هون رح نرتب طبقات الفتة. بنكون محضرين خبز مقلي، بنحط الخبز أول شي، وبعدين بنشرب الخبز من صوص البندورة اللي حضرناه، وبنحط خليط اللبن واللحمة، وآخر شي بنحط القرع على الوجه. بنزينهم برشة بقدونس والمكسرات اللي بنحبها. وهون جهز معنا أزكى طبق فتة قرع ممكن تاكلوه بهذا الجو الحلو، مناسب لعزايمكم بفصل الخريف. عن جد روعة. أنا من الناس اللي بحب الفتات وبحب هاي النكهات الروعة مع بعض. هلا هون رح نعمل الطبق الثاني معنا اللي هو شوربة القرع. أنا هون رح أشوي جزء من القرع من دون ما نقشره، خليه بقشره عادي. رح نحط رشة زيت زيتون ورشة فلفل أسود، وبنجيب راس توم بنقطعه من فوق، وبنحط كمان عليه رشة زيت زيتون بنحطه معهم، ورشة ملح طبعا، وبندهنهم بهذا الشكل، وبنحطهم ينشووا بالفرن. تقريبا أخدوا معي نص ساعة بالفرن على درجة حرارة عالية. هلا هون جهز معنا القرع مستوي بشهي، بنشيله عن القشرة بالمعلقة بكل سهولة. وشوفوا راس التوم ما أحلاه. ممكن ما تاخدوا كل كمية التوم، حطوا كمية التوم اللي بتناسبكم. أنا بحب طعمة التوم فيها. هلأ هون بنحط شوية زيت زيتون وراس بصل ناعم، وفيكم تستبدلوا الزيت زيتون بزبدة. بنقلب البصل شوي على النار، وبنضيف عليها القرع والتوم اللي شويناهم ومكعب مرقة ومي. بنحط رشة فلفل وملح، وبنتركهم يغلوا على النار شوي. وكمان أنا هون بحب أحط شوية قرفة وشوية بصل بودرة وشوية بابريكا. نتركهم يغلوا على النار شوي، يعني تقريبا 10 دقايق، وبعدين بنطحنهم. وهيك جهز معنا أزكى طبق للأجواء الباردة الخريفية، طعمه وريحته رائعة. بنزينه بشوية كريمة على الوجه، وممكن بدون كريمة كمان، وصحتين. وهلا رح نيجي لثالث طبق معنا اللي هو القرع المحشي. القرع المحشي انتشر كتير، لكن انتشرت القرع المحشية الكبيرة للعزايم. أنا هون حبيت أعمل القرع المحشي الصغير اللي هو فكرته مثل فكرة صرر الأوزي، تكون بحصص فردية، يعني كل شخص بياخد حبة بدل ما نعمل واحدة كبيرة. هون بيسهل علينا إنه بياخد معنا وقت أقل بالفرن، ومنظره حلو بالتقديم. أنا هون نظفت القرعات الصغار. تقدروا تعملوا أي شكل من القرع، بس صراحة القرع اللي لونه برتقالي كان طعمه أذكى من القرعة هاي، مع إنه شكلها أحلى، بس القرعات التانيين اللي لونهم برتقالي طعمهم أطيب.
هلا رح نحضر رز الحشوة. بعد ما نضفنا القرعات رح نشوح بصلة ونحط عليها لحمة مفرومة خشنة، وممكن تحطوا لحمة مفرومة خشن فرمة ايد كمان أطيب. بنحط مكعب مرقة ومعلقة صغيرة من البهار الحلو ومعلقة صغيرة من البهارات المشكلة ونص معلقة صغيرة من الفلفل ونص معلقة صغيرة من القرفة ومعلقة صغيرة ملح. بعد ما تقلت معنا اللحمة منيح بنضيف عليها كوبين من الرز. أنا طبعا هون مقلية تقريبا نص كيلو لحمة. بنضيف عليهم المي وبنحاول نخليهم يستووا تقريبا 90%، لأنه هذا القرع ما رح ياخد وقت كتير. يعني لو كان مستوي تقريبا معنا الرز ما في مشكلة، أنا خليته تقريبا مستوي 90%. بس يتشرب بنغطي عليه وبنتركه يجهز معنا. وهلا بعد ما تفلفل معنا الرز نحشي القرعات العدد اللي بدكم إياه. أنا هاي الكمية بتحشي تقريبا 6 ل 7 قرعات. هون هلا كل حبة بندهنها بشوية زيت وبنلفها بورق زبدة وبورق الألمنيوم وبنحطهم بهذا الشكل بالصينية. وبس نيجي نحطهم بالفرن بنحطهم على أعلى درجة حرارة وبنحط كوب مي في الصينية. بنحطهم لمدة نص ساعة وهم مغلفين، وبعدين بنشيل عنهم الورق وبنخليهم مكشوفين وبنخليهم تقريبا ربع ساعة. يعني أخذوا معي بالفرن تقريبا ساعة إلا ربع وكانوا جاهزين بهذا الشكل. شوفوا منظرهم لحاله روعة، يعني المنظر حكاية والطعم أزكى وأزكى. شوفوا لي منظرها كيف لما كل واحد ياخد قرعته ونقطعها وياكلها بهذا الشكل، وبنزينها بلوز أو أي شي بنحبه وصحتين.